2, 1. Hello Ziri. Hello Nabil, où How are you Ziri? Ça fait longtemps, ça fait longtemps ما تلاقيناش, ça fait longtemps ما enregistré podcast, ça fait longtemps ما درتش بزاف صوالح في حياتي. Où j'étais programmé pour le podcast, ça fait une année de ça. واش من une année بديت لي بودكاست en 2019 من اللي بديت لي بودكاست. شايف on est en 2021 حاشاك. السكيدجول تاعي Ziri ما قدرتش. والله ابخي بون كي تكون في بلاصه كيما هذه ما نخرجش خو. على بالي tu as galéré باش تلحق لا زون هذيك. J'imagine. والله غير نو با دو تو باسكو من بعد كي توصل تريح. جوستومون كان يقول لي سيت اب ما قلت له معليش ندير حصيره تاعي لهنايا ونقعدوا وانا نديروا البودكاست تاعنا هكذا شغل تحت شجر. اكزاكتومون هذا اتس رابيت هول صبناه. هذا هو اللي دخلت فيه اليس جاب لي ربي. وما نقول لكمش كاع وين. فوالا. You have to find it by yourself. ما تفاينديوهاش انا قاعدين هنا ما تجوش لعندنا. الو نبي صافي تري لونطون كو جو كوني. ما قريناش كيف ما قريت مع مرتي فاك وقبلها وقيله في نو ليسي ولا Non du vous êtes tout. de la même ville. Elle était une année عام عليا كبيره. Elle était dans une كيف يقولوا راحت لي الهضره. C'est normal, podcast. Voilà. C'est les lumières, projecteurs, Blinding light. Elle était dans une classe supérieure à l'IA. On a que deuxième année, que troisième année. D'accord. وبون نبداو ديريكتومون في الهضره هذه تاع لا فاك. لا فاك. واش قريت في لا فاك صاحبي؟ نديروا ام تي تيليمو هنايا تاع ديد سكول محطوط وكاع. معليش. لا فاك. لا فاك. الوغ لا فاك. مان. تيليكوم. سي سا ياك واش غلط؟ اس تي تيليكوم. سير تعاود تيليكوم. ما هوش عباك بروميير اني جيتي اشفال جبت 13 اس ان تاعي. انا جبتها 1381 حاشاك انا ثاني تاعي. مي بون بعدا فهمت بليك سافو ريان دير. انا اختان à partir du premier semestre moi جبت 13 j'ai compris beaucoup de choses. انا جبت premier semestre 1381 deuxième 11 quelque chose بعد الاخرين عام في العام هكذاك تجيب 10 طلع جبت 9 بعد حلل شويه طلع. كون غير الكوس الاول تاع الستة نلحق نروح نجري باش ناسيستي الرون الاول في الصال دو كونفيرونس باش نتبع البروف. راك شايف غوزمون فقت بالليك ما عندها حتى سي جافي كونسبت روحي فيق اكثر قبل. نو اصبر شوف باش ما يقولوش بلي الناس هذوما راهم يدوا الشباب للتهلكه عندها معنى دون بليزيور كونتكست. راك شايف كاين بزاف غاشي اللي جو زعما يماجوري وكذا وتسيبهم يخدموا في لانازا يا ça existe je suis sûr que ça existe. We didn't found them yet but they exist. مي 95% تاع الغاشي اللي يروحوا لافاك دير في بالك بلي مور ما يجيبوا الدبلوم تاعهم كسوا ليسونس ماستر دكتوراه بروفيسورا خد تخلص عليهم في لا كلاس موين الجيريان. كي انت كي هو نحب نحكيها الاخر سي انكور بير كاع. On a été convoqué des concours تاع de grandes entreprises نقولوا زعما الجيري تيليكوم سونيل غاز ماشان تروك وين انت واللي جاب ماستر طيحوا في لو ميم كونكور تربحوا كيف طيحوا في لا ميم شغل في لو ميم بوست في لا ميم كلاس بالك شغل كي تكلب عنده 300,000 زياده عليك في الشهريه على 10 عامين تاع قرايه. دونك وهذه سورتو لا كونديسيوني جوب سيكوريتي وشهريه يعني. سي لا فاك سي سا هذه you're not going to get rich. سي اللي نسمع عليها بزاف ناس يقولوها يقول لك شوف السيد حبس في السينما حبس في الليسي دوك هو بالطونوبيل انا مازال نقرا في لافاك. C'est ça, hein, surtout pour les mecs. Quand tu dis ça, c'est bon. Maintenant, on le bien matériel est important, gars. Mais القفازه ولا rapidité d'acquisition هذيك. لا فاك ما تعلمكش القفازه alors que كان تحب السي ام ولا ليسي ولا ابتدائي تولي تسيت نافيغي على روحك. C'est ça, le cerveau يدخل en mode de crise, tu trouves des solutions. La fac c'est sédatif quoi, c'est un sédatif. روح على 8 تخرج على 5 ويبدا يوجدك يبدا يوجدك بالعقل واش رحت. Et c'est pas ça l'avenir, c'est pas parce que bon bien sûr que c'est ça on a دائما نسحقوا عباد هكذا نسحقوا عباد يجوا يخدموا على 8 تاع الصباح يكملوا على 5 مي الفيوتشر ماشي هاد العباد اللي راهم يخدموا فيوتشر يخدموها عباد اللي يحبسوا في قبل اكزاكتومون اللي يخموا اللي يسيو يكسروا لسانهم ويخدموا عباد كيما اللي راهم لا نحكيو عليهم دوكا. سي جي روماركي اللي كملوا بزاف اللي دخلوا لافاك وكملوا حتى الدكتوراه اسمه لا بونسي تاعهم لونغروناج دو بونسي واللي سوبر كومبليكي جوغ الحاجه سامبل
يسيب لها 1000 المشكل وجامي يونغاجي جامي شو هكا يبدا كومبليكي يشوف لها 1000 حساب كومبليكاسيون ماشي باسكو سي ان كونديسيونمون لي شغل باغ اكزومبل انت ولا انا اون ا دو نقراو بزاف عفايس نشوفوا بزاف دي تيدكس و دي كونفيرونس ديفلوبمون بيرسونيل قرا كتوبات اللي راك جايبهم لي لهنايا سورتو ذا ارت اوف نوت جيفين الشيت جيفين فاك جيفين فاك حاشاك خمرتي عندها شان دايوم معكم اليوم بعد يا مايند بي سبيت نتبعوها كاع خو انتبهوا كاع الاعلام نو بريف قرينا بزاف باش نخرجوا من المايند سيت هذاك شايف وداير الهاسل مايند سيت اللي ولا ميم دوكا بالسيغما جرايند سيت بنكسروا عليه نكملوا نحكيو على لافاك قريت تيليكوم انا لعبتها لك حبست في لا ليسونس زيري ناثينغ لعبت لا حبست في لا ليسونس ما كملتش حبيت لي كملت ماستر درت عامين نو شوف البروميير اني دوزيام اني طبعت التروازيام اني j'ai refait le premier semestre abandonné tout carrément كيما انا تلاقينا c'était le moment où we collided حاله on avait un petit coin في الديبارتمون هذاك كيطارات كسار احنا في التروازيام اني تاعنا ديسيدينا ما نقرا اكزاكتومون ديسيدينا نبداو نديرو عفايس راك شايف انا بديت لا فوتوغرافي دخلت في دي جروب دو ميوزيك ouais c'était la période des groupes de musique بديت نتمهبل شويه سيتي لاني ساباتيك تاعي اللي خديتها وانت واش درت دوكو j'ai pas pris une année sabbatique j'ai pris un semestre sabbatique بعد deuxième semestre بعد بديت نخمم لا لوجيكمون si if I wanna get out of this shit نركز السيمستر اللي قليه باش بقى لي العام الاخر جلي يوتيليزي انتيليجامون رحت درت فورماسيون تاع انفوغرافيست تقولوا لي ختاني قصدت رحت قريت خو اي نو قصرنا عليها وي مي سيتي توجور لو مازال ما لحقت هذاك ديكليك تاع لونتربرونيا صوالح وتاع ديسي يدير صوالح وحدك بقى الكونديسيونمون تاع قرا دو 8 ماشان شوز مي سي مش ما نزكيش روحي جي سي ديفيي شويه شغل سي تعلم حرفه فوالا باسكو سي هذه لا كلي تاع سر النجاح في الجزائر سي تعلم حرفه اللي الناس ما عندهاش بزاف نذكروا شويه سي اللي نضانو تمسخروا بهم يعني عندهم شغل يمكن يعرفوا يسيروا دراهمهم سي لي بلومبيي لي ماسون ما باليش انايا حفاف لا الاخر هذاك كيش يطولوا ليماج هذيك تاع الحفافه تاع الحومه اللي تشري ليون يا خو ما سي با باسكو شغل تكزن ولا لا باسكو حرفه الناس يحوسوا عليها وسي ان تروك اللي شغل ما فيهش بارين في الدنيا هذه شغل باطا ياورت دير 3500 ولا 3000 ما باليش دوكا ما عنديش وقتي ويعيا 2000 ونص هذا الجوايع جو سي با انا كلش لي ياورت انا فقير مي شكون جو فولي دير سي كو باطا ياورت عندها بري راك شايف قرعه ما عندها بري تحفيفه ما عندهاش بري تحفيفه تاع عروسه ما عندهاش كاع بري باسكو سي دي بيزنس مونطيين على لي فيبليس هيومان تيجي لورغوي لانسيكوريتي انت كي تجوز الصوالح تصرف على سورتو لي فام دانييرمون سمعت عليها اسمها ذا بينك تاكس ربك شويه دانييرمون سمعت عليها اسمها ذا بينك تاكس تاع اون لو ميم رازوار هنا ولا المراه وي vu qu'il est rose elle va le payer plus cher تخلصوا 15000 حنا نخلصوا 3000 اسمها هذا بينك تاكس juste parce que على بالهم بلي les femmes c'est une boule émotive يمشوا بلي émotions les impulsions non mais pas que les femmes سمحين قاطعك مي جون كان تروح ان تروك جون ماسكولين طولي جاي طولي يروحوا له الرجال باسكو قيسوا طوموبيلاتهم ولا يحبوا يشتريوهم ولا ما باش شدوا لا فوا مي جون طولي ثاني ترو يفي de l'argent يفي de l'argent باسكو حرفه اللي الناس ما تروح لهاش سبيسيالمون لو ميكانيسيان سي سا لو سودور alors que c'est des trucs اللي شغل الناس قاعد تحوس عليهم ذنيت كاينه وما تخلاصش سي سا alors que حنايا شغل نروحوا كاع لافاك شغل اوفر سبيشالايز في صوالح اللي انت راك في تير موند ما حاش تكسبلوطيهم جامي اوتوماتيزم روبوتيك الكتروميكانيك ما بالي شنو وين راح تخدم خو alors que la plupart اللي يخدموا سي دي مولتي ناسيونال يجيو يستاليو في الجزائر يجيبوا معاهم لي ريسورتيسون تاعهم ولا لي زيكسبات اكسيتيرا تو ريغارد دو تاع يتو ريغارد ميم لو كان زعما تصح لك خدمه لتما تروح تخدم 16 ملايين alors que الاخر يجيب 3000 يورو سي سا راك شايف سي بور سا كو انا وياك واش درنا دوكو حبسنا ليسونس ما زدناش عليها احنا الفريلانسينغ ورحنا الفريلانسينغ الميزيريه نتاع الفريلانسينغ اللي غنبداو نحكيو عليها دوكا ميزيريا
سي دي او اي دي با يا أخو ما سي تمسخرش. هيت اند لوف صافي 15 minutes انت في التليفون. ابل مون رابيل احكي لي. واي هيت اند لوف واي فريلانسينغ انا الفريلانسينغ تاعي اصبر قبل ما نلحق انا فريلانسينغ جست على لو 8 17 اني شافك كنت قايله في دالي ابراهيم ولا في كاش بلاصه هكذاك. با انا لو 8 هوزمون سيتي ان باناشي ديجا مور ما حبيت لافاك رحت قريت الانفوغرافي في انستيتيو 8 17 que je vous déconseille روحوا خو يوتيوب. يوتيوب ولا روحوا سي فو على تحققوا الدبلوم ديروا هذيك لو تيب دو فورماسيون ابرونتيساج سا دجور عندكم 2 جور فما و 3 جور في لا تاع سوسيتي ولاد فايت هذوك. بارتو كاع اللي عندهم لي دو مود سوا تقرا من الصباح العشيه سوا تقرا 2 جور في ليكول L'apprentissage c'est mieux parce qu'en même temps tu fais un stage واقيلا. فوالا كنت فو لو بليز امبورطون كي دير ستاج تروح لك لونتربريز تشوف تعرف كومون لو بيزنس مارش ريالمون هذيك سكو جو كونساي بريف نور ما كملت هذيك اسمه ما ديرنيير اني سوتونونس في الانستيتيو هذه جافي بوزون دو دوزي من الاخر جي ان كوزان يخدم في الايروبور دبر لي خدمه خدمت كاستمر سيرفيس في الايروبور تاع انتيك. نتشيكي الناس شنو سيتي genre call center ولا تشيكينغ جي عندي خويا طاقي لك الباجاج طلعك انت هو هذاك الاول كاع اللي هذاك نتلاقاو هو به. اللي كيتقلقوا الناس يطردقوا فيه انت هو تاع ديسيديت. انت كنت تخدم كيما هذيك اللي قالت لهم انا ديسيديت يا با دو فول. هاوليك هو. ونتحي كاع لي كوليك لي زيكس كوليك باسكو فريمون سي با ان ترافاي فاسيل مهنه صعبه اخو باش سي شوف مني حيت بون ديجا راك في الفرونت فرونت اوف وور مع الكليون يجيك ستريسي باش يروح لا ماشي جو كاع خدمه فرونت اوفيس واعرين في الجزائر باسكو في الجزائر خو حنا عندنا شعب مريض شويه. حنا ومرض شايف شو من ذاك عندنا واحد يكون عايش لك في استرالي 10 يقعد مريض كي تجي تزي يقعد مريض. عندنا القلق الله غالب. ويتاكتيفا يدخل تيريتوار ناسيونال يطلع. الله خو من ذاك يتاكتيفا ما تفيقش كاع انت تو ماك من ذاك انت تجي ولا درت هكا. لا غالب اتس ان ذا اير والله في الفارينه في الفارينه في الخبز تاع البولونجي. بان فوالا ديكو خدمت فرونت اوفيس شحال عام بور لانستون كاع الجوب اسمه نقفل عام نحبس باسكو خرجت جو في التور جو سي با كان كي كنت صغير كان عندي ديك ماش كاين واحد لا سيري كنت نلعب في ام 6 يا ربي سيتي ان سيري لو كاركتير اشاك فوا يبدل الافي لا كاباسيتي يبدل الكور تاعو ماشي الكور يبدل لا فوكاسيون تاعو قديمه قديمه راني شافي لها ايوا كيفاش جون عفسا ولا بريف لا نوستالجيا سي سا هذاك لو كاركتير ملي صغير الماما اخي قلت شوف لا فاسيليتي افيك لاكيل يشونج دومبلوا واسمو وفات وهذاك لو سكري راه تما باسكو حنا يبوسيونا تسبيسياليزي في حنا كارير بولشيت صاحبي كي تجي تشوف كاين فيها وعليها صح كاين مي انا البوان دو فيو تاعي سي كو سي ما صلحتلكش في حاجه سا نومباش با تابروندر ان نوفو تروك و دو لونسي ان نوفو تروك تو فوا سي سا التروك معيشه الكاط يعني الهضره سي سا او ميم طون في الاخر في لا كونجونكتور اكطويل سمحوا لي نتيجه هاد لي مود جايحين مي شغل في المعيشه انا عايشينها هكذا دوكا ما كاش ستابيليتي خو 2019 جات كورونا حبست الدنيا شايف الحراك حبست الدنيا شغل tu ne peux pas تقدرش دير في بالك بون انا نحدد روحي ندير هاد العفسه برك نو شغل تعلم مع فايس اليوم راك فوتوغراف غدوه راك حفاف غير غدوه راك بلومبيي و سي سا مي سا نو فو با دير كو البنادم كوربوريت شهر اللي راهو يدير لا كارير تاعو كل عام ويطلع في الغراد ولا او يسيب دي زوبورتونيتي ماشي مليحه نو سي تري بيان كاين عباد صبر وحدهم فيها والله يبارك نتلاقى بهم سي دي زامي موا شوف خو سيد او ييفولوي في حياته سا مفي بليزير نشوفو مي هذيك ليفولوسيون في الوقت اللي رانا فيه elle n'est pas garantie ماشي سهله سورتو في البيي تاعنا يعني سورتو في البيي تاعنا وين كاين بوكو دانستابيليتي فوالا في كاع النواحي ديجا مام هما عندهم يعني لي بي ديفلوبي ان فيت لا ستابيليتي سي با سي اون ايلوزيون حبينا ولا كرهنا على كل حال tu peux pas attendre تخدم على une entreprise كابا دير فايت يقول لك باي
لا ماشي احنا عندنا سي كو يقول لك زعما بكري اللي يخدم في الدوله خلاص شغل الفراغ فرا سي دي زيدي ريسو لي قعدوا ماشي لازمين سي با فريمون دي زيدي روشي باسكو اللي تروح تخدم في الدوله ما وقيلا ايزون با الدروا ديجا يحوزوك لو بيغ اللي يديروا لك سي كيموتيوك ولا دونك عندك هذيك 4 ملايين ولا ما باليش شحال في الشهر اسيوري حتى تموت دونك لاسيورونس لا روتريت ما باليش راك شايف سي كيلكو بار هذيك لا ستابيليتي الناس يحوسوا عليها مي لازم نخرجوا من هذيك العقليه جوبونس لازم نخرجوا من هذيك العقليه اون برون دي ريسك تاع تضرب مقارون بوندون 6 موا ولا تاع ما تاكلش بزاف ولا ما تاكلش مليح باش بالك كاش نهار تقدر تكري حاجه تاعك باش بالك كاش نهار تولي شغل نابغه في الدومين اللي راك تخدم فيه جو سوي داكور باش بالك غدوه تنفح لك ما باليش انا تشري عفسه تقدر تشريها ماشي تخمم الشهريه تاعك وما على باليش تو علاش راح الفريلانسينغ فوالا بون كملت عام بون لي كونديسيون دو طرافاي ايتي l'emploi du temps jamais stable يتبدل كل شهر t'as pas de week-end proprement dit ça 2 jours qui se suivent تخدم الليل تخدم النهار tu peux pas avoir de vie من الاخر راك خدام فوالا سما نقدر نقول جي درت l'expérience d'un 8 heures de travail au max poussé au max فما عام j'ai pas signé le contrat خرجت من الدومين mais j'ai appris beaucoup de choses surtout le customer service تهضر مع الناس and you never know when you're gonna need that وانا هذوك الصوالح راني نسيبهم دوكا في الفريلانسينغ في لو كونتاكت هيومان في الهضره في ماشي باسكو كي تدخل في اونتربريز مي سي ستركتوري تتعلم بزاف عفايس تخطف فوالا ولو فات اللي راك خدام دو 8 à 17 plus تكون tu amasses de l'expérience plus تولي ما تخدمش بزاف دونك هذاك لو طون اللي يكون فارغ تخطف من جوايه اخرين اسكو جي ابري من لي 2 ans 3 ans اللي خدمتهم في كوربوريت شغل زعما راك تخدم في البيرو تاعك كوميرسيال تو ريبون تي ميل تروح تفي دي رونديفو كليون ولا ومن بعد مع الوقت كاين دي بارتي دو لا جورني وين ماكش تخدم تروح تشوف تكنيك واش راهم يديروا تروح تشوف عماش ديريكتور شاو يدير تروح تشوف واك تتعلم راك تخطف Alors c'est pour ça qu'il y a بزاف عباد تشوفهم داروا une petite carrière ومن بعد موراها ils ont basculé داروا l'entreprise تاعهم directement parce qu'ils ont ramassé هذيك الاخر شافوا la structure هذيك اش دايره. On peut être d'accord que les 8 heures sont essentielles pour un début باش تشوف les structures تشوفها en tant que formation voilà en tant qu'expérience c'est ça surtout كي ما تكونش مزوج وما عندكش دي شارج بزاف c'est de l'argent اللي راك تربحو شغل c'est plus de l'expérience exactement parce que ما نكذبوش علينا la plupart des gens là les Algériens في l'âge تاعنا راهم عايشين عند ماليهم ماشي peut pas se permettre راك شايف on peut pas se permettre وما ماشي كامل يتزوجوا يروحوا يفوندوا اون فامي وحدهم هكذاك the American dreams هنا في الجزائر اللي dur à réaliser دونك كيلكو بار الا عندك 3 ملايين في الشهر وراك عايش عند داركم سي با ان تروك سي با جو دي با دو فاسون بيجوراتيف ماشي حاجه ماشي مليحه ولا كاين واحد غاري في ما بعرفش شكون اللي قالها مي جون هذا شغل هذوك جايين فاسل كولتشر تاع الامريكان يقول لك شوف سي محمد علاش تروح يقول لك ماكش عايش مليح وكاع بركه ما تكري الدار هذيك اللي تكري فيها روح عيش عند باباك ويماك بركه ما زعما تلعب فيها تعيش او دوسو دو تي مويان دونك ميم في الامريكان يخموا فيها وشنو في الامريكان سي موان فاسيل حنا في الجزائر شغل يقول لك شغل باباك ويماك يحبوا يخليوك عندك تما نو تما شغل 18 وقتاش تروح سي محمد مازال كاين موراك مازال حنا حابين نعيشوا شايف بقاش تعيش عندنا الوغ في الجزائر شغل كيما قلت لك يحبوها العفسه باك يماك ماذا بهم يقعدوا مازال ضرب ليك سي كلير سي كاليتي في لا سوسيتي دونك 3 ملايين هادوك بلوس لو فات لي تي بارون يحبوا يخليوك عندهم بروفيتي هادوك 3 ملايين ما تصرفش منهم شحال تقدر تيكونوميزي مليون في الاخر الا قدرت في عام تيكونوميزي 10 15 مليون سي ان بون فون اللي تقدر تبدا به كعفسه سي ان بون فون اللي تقدر تشري به ما باليش انا لابتوب اللي تقدر تبدا تكودي به ولا تبروغرامي به هادو لي اورينتي تك فوالا تقدر تشري به ما باليش انايا شويه تقاشر تبيعهم في المارشي كاين واحد هنايا في هذه البقعه اللي رانا فيها كاين واحد قالوا لي بليك بدا يبيع تقاشر دوكا عنده دي فيلا في اسبانيا وهنايا بدا يبيع تقاشر في الاخر بدا بالتقاشر يا با سو ميتي يا با سو كوميرس بدا بحاجه برك هذا ما كان تقاشر سيتي ات واز جوست مين باش تعلم لي سيكري دو كوميرس لو كونتاكت هيومان العفايس هذه وجي رماركي بلي حاجه تجيب حاجه كي تدخل في دون دومين
tu vas découvrir d'autres indices. ما تفنيش برك Voilà. ما تفنيش برك ما تفنيش برك. ودوكو من الاخر الكاستمر سيرفيس رحت l'infographie directement. Voilà, رحت l'infographie. Mon premier job, salaire minable جماعة. Mais je l'ai accepté parce que l'expérience. Bah oui, L'expérience. jamais trop là. Jamais تقول لا لا. Surtout في الديبي تاعك. يقول لك نخلصك مليون oui. Tu t'en fous. مليون. En toute logique مليون خير من زيرو دينار. لا طونك مليون تكوفري لي شارج تاع هذيك الديبلاسمون والماكله وكامل. ابا بور تاجوتي باش نزيد لك. تزيد دراهم من عندك. نو جي كنت ندير اللابتوب تاعي باش نخدم لهم خدمتهم. معليش. Non, moi c'était le full expérience. Non, je ne regrette pas. Ou là, ça faisait partie de l'expérience. Des laptops taille. Je faisais le ménage في le bureau parce que c'était un petit truc à ce moment. Mais c'était full expérience. J'étais le seul infographiste. خدمة كاع عليا. ايميلين نهضر مع الكليون نجيب هكا توجد دي بريزونطاسيون باش يبعثوهم للكليون دير الخدمه تاع الكليون. C'était la totale. Je pense beaucoup de graphistes vont s'identifier parce que كاع عندهم كاع الديبي تاعهم كاع عندهم هكا it's common. عندي صاحبي هكذا كيف باتام كشغل يخدم كلش خويا يخدم كل حاجه تبان في فيسبوك في السيت ولا هو يخدمها. il va jusqu'au fait de faire de la photo يصور. Alors que خاطيه ماشي خدمته. Du 360 en une seule personne. Ce qui est bien c'est que تتعلم voilà. تعلم بصح ماشي في رزقك تعلم برزق الناس. Exactement. Donc si tu foires, c'est pas toi qui va endosser la responsabilité. راحت لك مليون في الشهر برك. كانوا تشوف الاكسبيريونس. تقدر تقول بليك خدمت عند هذيك الشركه وهذيك الخدمه اللي درتها. C'est ça. هادوك باغ كون ما طولتش بزاف. 6 mois واقيلا 6 mois. وكنت لعبت درت لهم طيحه باسكو جون افي سي هذوك اللي كنت تخدم عندهم اللي درت لنا اللوغو تاع ريد زون هذيك في هذيك لا بيريود. نو هذيك سيتي لو دوزيام امبلوا. داكور باسكو نبيل الا مازال ما على بالكمش ما قلت لكمش بون عندي اون شان وحده اخرى ريد زون مع سامي بوسبحه اللي درت معاه بودكاست وحيزي ديكو نبيل هو اللي درنا تو سكي شغل انفوغرافي في ريد زون بداها من اللوغو تاع ريد زون اللوغو تاع تشوف فهمك كاينه منها كاينه منها بون ما درناهش ليميسيون هذيك فينالمون. وريليك الروستك وميم لابياج تاع لا شين يوتيوب اي لا باج فيسبوك دونك ضربوا طلع على ريزون ضربوا طلع نخلي الاخر تاعو في لا ديسكريبسيون فازي ياك فازي تشيكي راو فازي واسمها فازي الاخر تاعو on va dire l'entreprise نحكوا لها دون با لونطون دونك ضربوا عليه طلا وإلا خصتكم كشعفسه في الانفوغراف. I'm your guy. هذا هو. I am that. très sérieux. كان سيريو اكثر منا على كل حال. كعطينا له اللوغو تاع ريد زون شغل حنايا مازال ما وجدناش هو وجد وبدا هاي تخدموا درت لك 3 بروبوزيسيون بريزونطاسيون خلطه الشريعه 10 sur 10 راه عنده. سيرتي لا مينيت بروموسيون هاي خلاص تحلالكش كملها كاينه. ايام بعد انا جي في كونيسونس مع اون بيرسون كنت نعرفها ديجا في هذيك لابواط درنا لهم طيحه كيف بدلنا لونتر سوايبين على لونتربريز لزوج خليناهم قفه بلا يدين. I know it's a dick move but hey شوف مخرجك. هذه شوف مخرجك صاحبي ما رحنا هذه لونتربريز جديده اللي هنايا دازت 1 an et plus. كيف سيتي اون boîte de com هنا j'ai pu voir une structure plus on va dire plus solide. T'as une boîte de com, il y avait des clients, il y avait du packaging, il y avait du tout. On m'a donné l'opportunité de développer le côté digital marketing. Parce que c'était trending 2019, 2019, beaucoup plus. 2019 Que les entreprises qui s'intéressaient. كانت مات تشويه الحاله لا مع الحراك Je sais pas, des fois je me dis oui, il y avait des coupures de Westmo mais ماشي على لي كوبور شغل الناس كاع ماشي لاتيا. احنا نشافي كان عندنا البوم كنا حاب نخرجوه من بعد قال لك تخرج البوم الدنيا راهي مقلوبه هكذا دير والو. Tu sais, avec le temps j'ai appris que les événements ça veut pas dire que ça va pas marcher. Au contraire, c'est une aubaine يعني. Ça veut pas dire que الناس راهي مكونسونطريه مع اسمو. Au contraire, بالك elle a besoin de cette distraction parce que après une semaine tu vas te gaver من الحراك بشنو. على كل حال. Alors you're gonna shift your gaze. Sinon je vais écouter ce morceau là. بالك. Enfin. Et du coup c'était plus structuré. Maintenant on m'a قلت تما بديت تعلم الكوميونيتي مانجمنت. فما j'ai fait mon expérience تعلم في شي الناس اديك. Vraiment je m'auto-formais
و j'appliquais sur les clients بالدراهم ديالك بالدراهم شحال 100 اورو حط ما بايش هذا واش غادي ندير البوست دير فوالا بوستي دير الكونتوني هكذا الباجا لازم هكذا اي بان جي با ما درتش فورماسيون ولا بون كون جو دي ما درتش فورماسيون سا ما رحتش انا دي فورماسيون تشوفهم في الانترنت تروحوا وتعلموا كوميونيتي مانج نو جي téléchargé des trucs formation cherchina à l'époque téléchargé la formation تاع Udacity digital marketing nano degree elle était dense بصح elle était super riche هذيك c'était la base تاع digital marketing pour moi. D'accord. Merci le piratage et merci Uzo. Il faudrait l'acheter un certain Voilà. Le piratage c'est mal. يا شوف الا ما عندكش دراهم معليش بصح يا ان سارتان يكون عندك دراهم مشري صاحبي شري. Non, j'étais pas mais جماعه كنت دخلت السيت تاعهم قال لي 1000 دولار ولا شي تقدر ما تشريش معليش. يا خو حنا لي بي هذاك كاين واحد الانيكدوت حكاها لي وليد بدر الدين انا ساليو ا لوي. C'est une formation, genre t'as un filmmaker, Parker Welbeck هذايا. دار une formation قيلها هكذاك $1000 ولا. قال لي واحد صاحبي هكذا شغل ميت عليه شغل حب يديرها لا فورماسيون هذيك. C'est une formation en ligne على كل حال. بعت له قال له يا ودي فوالا هاي مان ام فروم الجيريا I really like what you're doing ماشان تخوك دا قال له بصح شنو عايش في الجزائر ما كاش دراهم عباك $1000 واش راك تحكي شغل هنايا $1000 تجبد ماشي تجبد سي شهريه تاع واحد خدمت 3 شهور راك شايف خدمت 3 شهور باش نخلص لا فورماسيون تاعك ايبا لو كاع هذاك قال له ندير لك 50% دو ريميز شغل ما عطاهالوش باطل من نحالو 50% قال له والله راني معاك 50% هكذا وشراها mais c'était une formation top هاك شايف امريكان اي دونك وي لي فورماسيون ما تحشموش بعثوا لي ميل الغاشي زعما ست فورماسيون شابه بعث ميل خويا انا زقو صاني حب لوداسيتي هذيك ça marche اه هما ça va le faire plaisir ريح في شبك خو ريح في شبك هذاك لي مارشي الكبار كاع في الدنيا جاو هكذاك ريح في شبك سي فوالا سي دي بلوف سي دي نيغوسياسيون كيما هذيك لا بلاغ هذيك تاع واحد راه عند لا بلو غروند سوسيتي بلو غروند بانك اون امريك قال له بون انا نزوج لك وليدي وزوج وليدي لبنتك باسكو وليدي وليد بيل جيتس هاك شايف بلوتو عفسه هكذا يكون بيل جيت ولا بعد راه عند بيل جيتس تخيط معاه قال له وليدي راح يتزوج مع بنت الاخر بعد هاك شايف تخلطها تصفى المهم السيد طلعت به فوالا فوالا قال له السيد راح عند بيل جيتس قال له زوج لي بنتك لوليدي راك شايف قال له وليدي سي او تاع لا بنك هذيك بعد راح لا بنك هذيك قال له بون فوالا وليد بلوتو مزوج مع شحال تلفت لها جد بابا حكايه ليسونسيال مي خدمته في لي دو كوتي ومن بعد الى كوي لو فروي ريح في شبك il faut avoir l'audacité de faire des trucs باش تربح دي مارشي و تافونسي في الدنيا او سي سا السكري l'audacité balls you have to have balls ونعاودوا نولوا الاخر خلينا من لي تيستيكول نعاودوا نولوا واش كنا نحكيو في لافاك واش تعلمك لافاك سي هذيك لا سيكوريتي لو كوكون تاعك تاع تروح على 6 تسنى الكوس يجي على 6 و4 توصل على 8 تكمل الاخر فوالا يو غانا نيفر اكسبيرينس هذاك تاع ما كاش خو ما كاش يا با دو بريز دو ريسك كاع ما تريسكي بوالو في حياتك في الترونسبور ما كاش ريسك كوش باين كاش هذيك نطول بزاف تدخل ستوب تخلص عليا ستوب ما كاش حتى سيتي حنا كنا نديروا انفورسي لي شوز باش نعيشوا هذيك تاع ما كاش كيف نروح نضام بات واحد لي ريسك كنا ناخذهم جهه يلا جهه كنا جايحين مي وشنو il faut prendre des risques في الدنيا هذه C'est ça, oui. Il faut calculer بصح les risques ماشي هكا زعما تروح ترمي راك وبعد تقول او زيري طالي Bon, quand on parle de risque, ماشي de risque débile. Risque pour investir, risque pour... Voilà. Parce que qui dit تشوف تعرف زعما راك شهر راك مخبي شويه دراهم تدي وقيلا نفتح حانوت مرتي طيب عفايس شابين نديروا فاست فود كذا بصح بعد تقولوا كان ما يشريوش عليا نو خو خمم ولو مالك هذوك الدراهم كومون تنفيستي يتكونسومو يروحوا لك في ديستريبيوتي يروحوا دونك الطوموبيل تاعك طيحون بان جوانت كولاس راح لا كولاس تاع شي 15 مليون صارفهم حلو دونك رايحين اوتون لي انفيستير في عفسه اللي بالك راح تجيب لك دراهم فوالا اي دونك نكملوا الاخر تاعك وقتاش وليت الفازي واش داك تروح الفازي تكري هاد الانيشياتيف بون ليستوار عندي لا دوزيام انتربريز انتيك واسمو ومن بعد سيد جور كان يسمن دجاجو بس بيا tu vois c'est bien بعد بدا يصير لي بتي بروبليم اي تو باسكو لحقت وين this is when you overdo it for another one business
لحقت من بعد فما دي نوي بلونش اكسترا اورز tu vois نطق في كي هذاك هو الديكليك تما لي فقط تما tu تي واو what I'm doing شي يوم ما نديرش عليه هكا tu vois ومن بعد سبحان الله تايمينغ فما j'étais pas trop conscient la gravité de la situation تي بور توا هذيك هي لا روتين تاعك سي صا هذيك هي الخدمه هذوك هما لي 8 هذه هي الخبزه كيما يقولوا هكذا هذه هي الخبزه الخبزه في الدار يقولوا لك هذيك هي وخدام ماشي غير في الدار كاع لونطوراج باسكو اوني كونديسيوني خبزه والتعب كي تجي ارجون يقول بوغو لازم ورك هارد مي بصح لو كان تخدم اوتون في حاجه تاعك انا لو ديكليك تاعي سيتي با سا ماشي هكذاك اللي فقت انا كيفاش فقت اون فيت كي بديت يا كل حال مازال ما فقتش سو ستاد روح كمل معليش كمل غازي نوصلوا للديكليك تاعك بعد باش نوصلوا للديكليك تاعي ابا many gonna say COVID was a shitty period but it was a good period for me هاد سيتي لو ديكليك باسكو نهار اللي صرا هذاك الكود اوف تاع ما كانش tu peux pas bouger تقعد غير انت ولي بونسي تاعك كونسوميت كاع لي ديستراكسيون تاع نيكسفيس تغافيت من نتفليكس تغافيت من لي سيري تغافيت يلحق هذاك المومون تاع او تقعد مع لي بونسي تاعك فما اللي صرا لي ديكليك aussi avec les وخصني l'entourage c'était une personne كيف les co-owner معايا في هذه العفسه هي كيف ما بوسي في هذا مي هذاك هو لو ديكليك نهار اللي قابلت الحيوط سوا نهار اللي صراو لي بروبليم تاع اليوم ما يبداش يخلص وبدا يتسمو فما يصرى لك لو ديكليك فما لي يا اون رupture quand je dis rupture c'était pas eureka يا ناس un déclic c'est dépression واعره bon كل حال dépression واعره tu passes une semaine un mois tu sais pas ce qui se passe chamboulé émotionnellement تلفت لك تمشي وحدك انا تاعي سيتي بلو سامبل انا ان فيت كنت حكم على بوست تاع ريسبونسابل كوميرسيال في واحد لابوات تاع محمد الله يسلم عليه غير كيما كنت نهضر معاه وليت نشوف يا ودي شوف راك تخدم راك دير شهريه تاع اكس ارجون ديال 5 ملايين بصح تجيب دي مارشي تاع مليار و200 600 مليون وشغل راك تشوف شحال راكم تشرو راك تشوف شحال راكم تبيعوا راك تشوف شحال لا مارج تجي بصح طاقا لي دوني شو هيلو ما تقولش بليك تو سا سي غراس ا موا وكان انا هذه كاع تريب نو على بالي بليك هذه خدمتي بصح السيد هو مريسكي بدراهمو السيد هذاك هو يليفري السيد هذاك هو يدبر لو بون بري السيد راك شايف انا جو سوي ان بيون ما بين هادو كاع تجي بصح علاش انا ما نديرش عفسه تشبه لها وعلاش انا نقعد نخدم هكذا الحياه تاعي تاع مون بير تاع خالي تاع كدا تاع فلان تاع فلتان يخدموا في دي سونتربريز وين شغل سي دي بيون وعلاش انا ما نكونش هذاك اللي يبرون دي ريسك وعلاش انا ما نحكمش زعما 40 مليون نريسكي نشريهم ماتيريال اللي وكان يتسرق شغل نولي نقعد في قحصيره تاعي ونزنتر وعلاش ماشي ندير هذيك العفسه وانا نسي نكسر راسي ونسي نجيب دي مارشي وندير دي مارج ونخدم عباد وهما راح يعاونوني وعلاش ما نكونش في بلاصتو سيتي سا بتي بو ديكليك تاعي وكنت انا طون كرهت شويه j'avais passé انا 3 ans quasiment quand même t'as tenu 3 ans عام je faisais le tour de la chose ومن بعد بدا ندبرس 3 ans كانت مع لا بيريود وين شغل كنت نخدم في شراكه je me faisais une navette تاع 20 minutes الحمد لله بلا فواتور كان مون بير يسلفها لي يخليها لي كنت نروح بلا فواتور مي بعد شغل 3 ans بلو تاع تبدلت شراكه ولات الغاشي بزاف بدات تقوى الحاله بدات هذيك شغل السيركيولاسيون تبدا شغل قبل الباراج تاع بوشاوي شغل تاع شغل تضرب بساعه باش توصل دير هذيك لو تراجي اونتر زيغالدا وشراكه شغل بديت نقول بليك نو سي با بوسيبل وليت نقعد بزاف نطول حتى ل7 من داك حتى ل8 باش نستنى سيركيولاسيون سي با خدمه ولا انا قاعدين قصارين دايرين قهاوي باش نستنى سيركيولاسيون تروح تجوز ومشي ماشي معيشه هذه جو با فير كوم سا هو مازال الان حتى لحد الان كاين عباد مازالهم يديروا هذيك لا نافيت يخدموا لتما نعرف عباد كيما نوت بوت ياسين شيكار مسكين يخدم في الجولف راك شايف شغل شايف تو في كوميوت ماشي ساهل خو تقدر تهبل تقدر الناس داتهم ارني ديسكال من الكوميوت هذيك
Je dis pas باللي في الخدمه اللي راني نخدمها ما عنديش عفايس هكذا سي نضرب 7 سوايع في الطريق مي سي انا جي با دو فيكول كاريمون تشوفوا عندي كلكو بيرون نقدروا نقيسوه لكم وين نفيلمي روحي كاريمون نستنى في لوطورود بيس يلحق ونطلع بهجه في تحت البون تاع بوشاويه لو لو روتور روتو كش نهضر في داك من تما كنت جايز نطلع هكا نشوف فينا ما صدقش سيتي سا هذيك هي العفسه اللي خلاتني نخمم قال لي ودي نو سي با سا ماشي هذه هي المعيشه Ça va là, c'était smooth. Hein. On m'a dû me montrer où je انا بصح بعدا dis. دبرست لا دبرست باسكو فريلانسينغ سي ولا اكسبليكي او جون ماشي كل يوم تخدم الا كل يوم تخدم راك فور راك شامبيون Bon, مصباح سمعتونا انا نطاكي 8 heures وكامل. Freelancing c'est plus que 8 heures. Ouais. Surtout pour les débuts. تقدر تضرب زعما شهر وانت تخدم 16 ساعه Non في stop, النهار exactement. ترقد ومن بعد ترقد 6 شهور تبدا تاكل دراهمك بوندون 6 شهور راك قاعد هكذا ما كان والو الو وي واش خو ما كاش خدمه ما كاش هاي صافي الو وي الله راهي ميته ما كاش الو وي اسمع باك وقيلا مديرين ايفينمون راح نعيطوا ما داوه اوكي معليش Bah, tu sais, ديك الخطره سمعت ان بودكاست انتيريسون قال له سي تو افي نورمال كي تقلع وحدك فريلانسينغ باسكو جينيرالمون في الديفلوبمون يقول لك تبداها فريلانسينغ بعد باش تبان لونتربريز تاعك باش تولي اون بارل دو اونتربريز اكسيتيرا قال لك فريلانسينغ سي كول باسكو تو فا كونسومي لي كونتاكت تاع لونتوراج تاعك تو الموند فا فولوار تيدي سما يجيب لك كونتاكت تاع انا نعرف حبيبي كدا وكدا مي قال لك جينيرالمون ابخي اون اني 2 ans تيبوزي كاع دوك لي كونتاكت Si tu n'as pas été intelligent, tu as commencé في الماركتينغ تاعك في هذيك لا بيريود تلحق داك لو كرو اللي فما tu vas te mettre au marketing تاع البيزنس تاعك. اي سي سا على بالك ما كنتش عارفها مي راني ندير لا باراليل مع واش عشت انا سي اون فيت لي كونتاكت تاعي تبدا بديت مع دي جون نعرفهم يعرفوني ومن بعد بالعقل سي دو بوش اوري مي ما درتش كاع الماركتينغ تاعي صح سي سا. جي Alors imagine si tu faisais ton marketing. بعد نقعدوا لا Ouais. نقعدوا لا انا قاعدين لا ديجا هذا هو لو ديبي. هذه هي لا جونيز ديجا انا ميديتيشن سبوت. هذه كنا قاعدين ضربنا واحد السوايع اميش قاعدين كوميونيتي بيناش بغاو لابس الكاسك راني لابس الكاسك et donc voilà. Mais attention يعني pour تصرا الديكليك خاصك j'ai dû m'aider des lectures وكان معايا يخدم معايا واحد مزابي نتحيه محمد بادليس بالك لا طحت مع الفيديو هاي محمد il m'a conseillé le livre بعتها له سيك لا do like button and follow us دير ابوني خويا il m'a conseillé Rich Dad Poor Dad ما كنتش سامع به و je l'ai lu téléchargé كيف quand t'es paumé tu télécharges دبر راسك تجيبو PDF تقرا livre audio voilà je l'ai lu c'était le déclic صاحبي وماشي كي قريتو il a donné parce que في الديبي اللي تقرا ولا لا كوم راح تقرا تشوف في الديبي c'est des explications qui sont destinées à 5 years 7 years old هكاك ils avaient 8 ans كانوا يهضروا معاهم اسمها لونغاج il est simple simplifié au max اسمها فهم يصرا لكم Attends, j'ai perdu le fil d'idée. واش قال له اسمع وشنو ريجدات il y a une action قال له راك تشوف اشاك قالها له هذيك غاثني عمري انا غاثني عمري كتاب صح غاثني عمري قال لك شوف هذه عندها ديغري في ما شنوش اشاك فان دو موا تجي تستنى تبواروتي ساعه قدام ماي اوفيس باش نعطي لها لونفلوب تاعها انا فما سيتي اون جيفل وقال له باسكو انا شوف ما قريت ما والو بصح اذا ما طوند اشاك فان دو موا مش لاك بيجين جو هاك نطلب باش تخلصني وانا ذاك السونتيمون السيد اللي كنت نخدم عنده كان يخلصنا باغ انفلوب حسيت بها انت اسمع نو وتحس بحاجه تغيظك انا كل ما كنت نخلص نحس something weird جو تحشيت لي جو تو سا هاك اون انفلوب سورتو كو تو سي كو حتروح راح تروح رابيدمون سورتو الا عندك ما تعرفش تجيستيون البودجي ولا اكزاكت ويافي واخترت يافي دي روتار دو بيمون تزيد تحس روحك اكثر كيف جو سي با وين سمعت الكونتوني توجور سيتي دي بودكاست ولا في لو ميم بوكان اي تو قال لك لو فيت كو هذيك لا بي لا فان دو موا شي يصرا لو دوبامين تطلع ولا جوبلي كال هرمون اون فا مكوريجي بيان سور ان شاء الله انت كي يعطيك لو بيمون تطلع tu vois la vie en rose خلاص دخلوك الدراهم tu te sens investi tu vas faire déjà ça aussi tu arrives au milieu du mois consommer une grande partie du budget تبدا la panique تبدا تزير
لا فان دو موا خلاص الكور تاعك يستنى عباك بلي يا اون دوز دو La دوبامين sécrétion de جايه dopamine هذيك. على فان دو موا عباك بلي جايه مي كي كان يصرى هذاك لو روتار السيرفو il a dépassé la crise تاع الدوبامين ولا il me suggérait des solutions تقدر تخدم وحدك تقدر دير عفسه هكا خم كيف دير الدراهم جو هذاك لو بوزوان كان يتبلور تاع هالو مون سيرفو مو ديزي دود you can gain more money by other means. دير لوغو لهذا. C'était juste avec le petit retard. Voilà, le retard هذاك تاع سمانه دو بايمون ولا. الوغ سما كي تجوع روحك باش تولي كاين لو ديكتون الحاجه ام اختراع. حاجه من الاختراع. C'est la même chose. Quand t'as faim, les تروح تصيد tu vas faire des mains et des pieds pour te nourrir. C'est la même chose. دراهم كيف خدمه كيف. وهنا نوصلوا لابارتي وين قلعت الفريلانسينغ. فوالا. مي وصلنا ل 30 مينوت ونخليوها لابارتي 2. ديروا شويه تشويق شويه سسبانس شويه. C'était 30 minutes man. 42 minutes. Waouh. 42 minutes. ça passe vite وبدات تطيح الشمس ومازلنا شويه برينستورمينغ نديروه على واش انا حابين نديرو. اكزاكتومون. دونك كلمه الوداع. هذيك اللي شبه هذه جولدن اور ياك. هذه هي جولدن اور. بصح خصنا كلكو غايون. ماشي خصنا بزاف لي غايون. قبيل كان انا غايون شباب على لا كاميرا نحالي كاع الكونتراست مي بون. كلمه الوداع الشيخ سياسين بارت 2. هذه كلمه الوداع. سي ان نو ماشي وداع. بيج براذر. المهم نتلاقاو في لا دوزيام بارتي وين راح نحكيو على الاكسبيريونس تاعنا في فريلانسينغ. نحكيو فريلانسينغ رود بلوكس الديبريسيون اللي حتيك فريلانسينغ الفير جامي تروح الفير خويا كومفورت زون هذيك تجبد وانت تجبد. اسمع كاين توك اباوت ذات ستاف ونعطوك تريكس تاعنا بالك نجيبوا هاد الكتابات. نعاودو نديرو. اخو تي اتس نوت بروبس. tu es la première personne اللي دارت دي نوت جابت دي نوت معاها. pour alléger mon cerveau parce que quand tu تحط كلش sur papier خلاص تي On parlera de ça. نحكيو على هذه باسكو صح كاين احنا عندنا عقليه ما نكتبوش بزاف. كي ما تكتبش تو بريسيون في مخك باسكو هي سي سامبل لا شوز سي سامبل بصح ماكش مورغانيزيا مخك جامي كي تكتب باش تبان كي تبدا تنحى من راسك تولي شغل مستفه ميم في راسك مستفه. سي سا تلاقى في لابارتي دو كاين عفايس ملاح يعلموا بالنورمال. ابيل ميرسي بوكو على الانفيتاسيون على كل حال. خلاص لا بروشين فوا نزيدو بروبس نزيدو نسقمو بروبس وصوالح. ما باليش انا بعث لي هايله هكا. يا خلاص. وانتم سي فوزافي الى عندكم دي اقتراحات فوالا نجيبو بروبس. ماشي على البروبس اقتراحات على لي سوجي نحكيو عليهم. الى عندكم اقتراحات حطوهم لنا في لي كومونتير سينو كيما قلت لكم فازي في لا ديسكريبسيون. Vas-y في لا ديسكريبسيون. C'est bon, Facebook, Instagram, Facebook et même un site web. Numéro de téléphone تاعو. Même un site web. Même un site web. On peut vous donner tricks to get a website. Calmos. Aya. Zéri. À la prochaine. À la prochaine. Merci. C'est-à-dire غدوة ولا داك شوية.